دكتور طارق، بالنسبة للبلمونري دي ما اوكي ولا اشرح تاني ولا ايه؟ هو دخل معايا دكتور طارق تقريبا، صح؟ دكتور طارق. مش عارف، مش سامعني دكتور طارق، مش سامعني تقريبا. دكتور طارق ثواني. طارق يمكن ما بيسمعش، السماعة مش شغالة عنده. دكتور طارق معانا؟ دكتور أحمد معانا، أنت سامع الصوت كويس صح؟ انا ايوه. هو تقريبا في مشكلة عنده، بحاول أتواصل معاه. كان عنده مشكلة في النتورك. طيب، دكتور احمد، ايه الانفستيجيشن تحب تعملها؟ انت قلت اول حاجه الاي سي جي عشان الاريزميا، صح؟ التاكيكارديا او البراديكارديا. الشيست اكس راي زي ما اتفقنا، لو عيان انا شاك انه يجي له نان كارديوجينيك بالمؤقت دي ما بعملها، بتبان في دي الشيست اكس راي. كمان النيمونيا، يعني ايه النيمونيا يا دكتور احمد؟ تبرق. الالتهاب الرئوي ده بيحصل ليه مع العيان ده؟ العيان ده عنده فيلير او ريسبيراتوري باراليسيس في الريسبيراتوري ماسلز. العيان ده مش عارف يتنفس كويس. العيان ده بيحتاج ميكانيكال فنتيليشن. العيان ده بيدخل الرعايه بيجي له انفكشن بسهوله جدا، يجي له نيمونيا، التهاب رئوي. طيب، آه الروتين لاب انفستيجيشن مقصود بيها بقى الكدني فانكشن، الليفر فانكشن. كدني فانكشن والليفر فانكشن والكلام ده. يس، معايا دكتور طارق. بالنسبه للبلمونري القديمه اوكي ولا في مشكله؟ يس اوكي. طيب، بنتكلم عن الانفستيجيشن اللي هنعملها لعيان الاورجانوفوسفورس. اول حاجه الدكتور احمد قال الاي سي جي عشان اريزميا، الشيست اكس راي بالمونري ايديما والنيمونيا. قلنا كمان الروتين لابز اللي هم الليفر فانكشن والكدني فانكشن والالكترولايتس مهمه جدا. الاي بي جي الميتابوليك اسيدوزس بنكتبها. طيب، في حاجه مهمه جدا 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 لازم نعملها، الكولين استريز ليفلز. الكولين استريز ليفلز. طيب، انا عندي دلوقتي في الدم العيان اللي عندي اخد، العيان ده اللي هو المريض ده اخد ايه بقى؟ اخد اورجانوفوسفورس. عنده نوعين من الكولين استريز، عنده كولين استريز ترو، وعنده كولين استريز الفولس او السودو. تمام كده، السودو ده الترو وده السودو كولين استريز. في كميه من الترو، ده الترو كولين ستريز وده الفولس كولين ستريز او السودو كولين ستريز. في عنده في الدم في كميه من الترو ماسك فيها الاورجانوفوسفيت كومباوند، عامل لها فوسفوريليشن، وفي كميه فاضيه. نفس الكلام السودو، في كميه فيها اورجانوفوسفيت وفي كميه فاضيه. احنا بنقيس ايه؟ بنقيس الكميه اللي افيلابل، نقيسها هي الفري اللي ما فيش فيها الفوسفوريليشن، هي دي اللي بنقيسها. طب نقيس الترو ولا السودو؟ بناء على معلوماتنا، مين نقدر نقيسه احسن، الترو ولا السودو؟ اللي نقدر نقيسه احسن هو هيبقى السودو عشان هو في بلاد. طب ما الترو موجود في البلاد في الار بي سيز. بس الترو برضو في جزء منه في النيرفس تيشوز، فمش عارف اخش له. بس هو، ما هو انديكيتور لما انت مثلا تلاقي ان اللي موجود في ار بي سيز كميه كبيره منه ماسك فيها اورجانوفوسفيت، وتلاقي ان كميته قليله، فده معناه برضو نفس الفكره، ده انديكيتور للي موجود في السي ان اس. ده انديكيتور ليه عادي جدا. مم. تمام. طيب، يعني هو مؤشر ليه، مش لازم تكون انت بتقيس الكميه اللي في جسمك كلها، احنا ده بنقيس مؤشر. هو كلمه السودو ليه بنحب السودو؟ لان السودو كولين استريز الليفل بتاعه في البلازما بيستجيب بسرعه او بينزل بسرعه وبيعلى بسرعه. يعني ايه بينزل بسرعه بيعلى بسرعه؟ يعني اول ما العيان ياخد الاورجانوفوسفورس وتوصل للدم، الاورجانوفوسفورس هيقابل مين اول حاجه؟ هيقابل زي ما انت قلت يا دكتور احمد، السودو. هيقابل السودو في الدم. السودو كولين استريز اكتر بكتير من الترو، فهيقابل السودو كولين استريز هيأثر عليه اكتر.
دي حاجه. الحاجه الثانيه استجابه الكولين استريز السودو بتبقى اسرع. يعني ايه؟ يعني بسرعه بيحصل له فول، بيقل بسرعه، كميته بتقل، ولما ادي اوكزيمز بيرجع بسرعه اكتر، يحصل ريكفري بسرعه. طب ده هيفيدني في ايه بقى؟ سرعه الاستجابه دي هتفيدني في ايه؟ هتفيدني في ان انا اشوف العيان بيتحسن ولا ما بيتحسنش. انا اديت الاوكزيمز للعيان، اوكزيمز، انا قست الكولين استريس في الاول، لقيته مثلا 1000 او 800، اديت اوكزيمز، عاوز اشوف بعد كام ساعه او يوم مثلا الكولين ستريس ده وصل قد ايه. عاوز اشوف الليفل بتاعه عالي ولا معلش، عايز اتابع العيان. لو لقيته 3000 يبقى ده معناه ان الكولين ستريس بقى عالي في الدم، معناه ان العيان بيتحسن. فليه بنستخدم السودو اكتر في الاكيوت ستيج؟ لان هو بيتاثر بسرعه بالفوسفورس، بالاورجانوفوسفورس كومباوند، بيقل بسرعه مع التوكسيستي، وبيتحسن بسرعه مع العلاج. So it is a good indicator for او it's good for acute exposure monitoring. عشان اتابع عيان لازم اعمل السودو احسن. السودو كل استريز هو ده اللي بيتعمل عندنا في المعهد مركز السموم، هو السودو كل استريز. ليه؟ بيستجيب بسرعه. الترو ممكن يعني نعمله عادي جدا وانديكيتور كويس وكل حاجه، بس مش للاكيوت بويزنينج. يعني لو عيان عسل عنده انترميديت ستيج مش مشكله، عنده ليت ستيج ممكن اعمل له الترو مفيش مشكله. انما انا عاوز حاجه بتتاثر بسرعه، بيبان تاثير الاورجانوفوسفورس عليها بسرعه، واما ادي علاج يبان العلاج عليها بسرعه، هو السودو كولين استريز. تمام. في حاجه ميتابولايت من نواتج الاورجانوفوسفورس في اليورين اسمها البارا نيتروفينول، اسمه بارا نيتروفينول. احنا كده خدنا كام ميتابولايت مهمه؟ حد فاكر؟ خدنا بنزايل 3 كوجنين، تقريبا. خدنا بنزايل كوجنين، كوجنين ده كان بتاع الكوكين. صح برافو. مين تاني خدناه؟ كنا خدنا فين تاني؟ خدنا الباراسيتامول، بس الباراسيتامول كان الميتابولايت بتاعته اللي هي اسمها النبك، فاكرها؟ نبكي، بس ده نبك كان البواقي. ده كان البواقي، الكميه الباقيه التوكسيك، صح. كان في حاجه تانية خدناها في 5% اليورين. صغننة للباقي. إيه نعم. ده كان النسبة الصغيرة 5% اللي اتبقوا. يس يس. طيب نرجع لكلامنا تاني. يبقى اللابز اللي هعملها العيان شاكك او بالكلين، على فكره تشخيص العيان ده انت بتشخصه من غير ما تطلب اي حاجه، انت تبقى عارف وبتبدا علاج قبل ما تشوف الكوليستريز. يعني العيان ده جاي لي من الطوارئ، واحد فلاح وجاي بعرق كتير جدا، يورينيشن، سلايفيشن، برونكوسبازم، سكريشن في اللنج، براديكارديا، ومايوزس. العيان ده عنده ماسكارينيك اجونست افكت. مين هو؟ اورجانوفوسفيت في الغالب. هاخد منه عينه دم وابعتها للمعمل واقيس السودوكلين استريز، اوكي. بس لحد ما تيجي العينه تقول لي عالي ولا واطي، مش هستناها، هعالج العيان. هعالجه بايه بقى؟ هو هنا كاتب لنا اول حاجه البروفلاكسس وبعدين الكيوراتيف. البروفلاكسس اللي هي الوقايه خير من العلاج. المزارع ده اللي بيروح الارض بنقول له ايه؟ بنديله نصايح. اول حاجه يلبس بروتكتيف كلوزز وجلافز وهو بيرش الزرع. لو بيستخدم اورجانوفوسفيت وبيرش الزرع لازم يستخدم جلافز وبروتكتيف كلوز. محدش بيعمل الكلام ده طبعا. بعد ما يرش ما ياكلش ولا يشرب وهو في العمل. لازم يروح البيت طبعا ويغير هدومه كلها وياخد شاور طبعا، عشان الاورجانوفوسفورس بيمتص من الجلد بسهوله جدا. ما يستخدمش الامتي كونتينرز اللي فيها اللي كان فيها اورجانوفوسفيت يحفظ فيها اي حاجه. تمام. آه، اي كونتينر فيه اورجانوفوسفيت نبعده عن الاطفال، لان الاطفال هيشربوه على طول هيجي له انجكشن. ديت الوقايه او الارشادات اللي بنقولها للعيان او لاي حد مزارع بيستخدم اورجانوفوسفيت. الكيوراتيف بقى، عيان جاي للطوارئ بالسيمتومز الماسكارينيك، النيكوتينيك، والسي ان اس ستيميشن او انهبيشن. اهم حاجه، فاكرين اول حاجه بنعملها للعيان ايه؟ ABC. يس، الاير واي، البريسنج، السيركيوليشن. الاير واي بتاع العيان ده هلاقي فيه حاجه؟ فازوس بازم. لا، الاير واي يا دكتور احمد، الاير واي مقصود بيها ان انا بفتح الماوس بتاعه. ما احنا عندنا A B C. الاي مقصود بيها ان انا بفتح الماوس، بشوف المكان فاضي هيتنفس كويس لما اديله نفس ولا لا. بس في برضه مشكلة تانية. لا المشكله الثانيه انه عنده السكريشنز سكريشن. زيادة.
بالظبط، عنده ساليفيشن وعنده سكريشن كتير في المكان ده، لازم يعملوا الاول سكشن، بنجيب جهاز كده نشفط السكريشن، دي رقم واحد. البريسنج، هل العيان ده بيتنفس طبيعي ولا دخل في الانهبيتوري ستيج بتاعت السي ان اس وبقى في ريسبيراتوري فيلير؟ لو في ريسبيراتوري فيلير يحتاج ميكانيكال فنتيليشن. السيركيوليشن ممكن يكون جاي لي بهايبوتنشن يحتاج فلويدز وادويه تعلي الضغط، صح؟ طيب يبقى اول حاجه هي الاي بي سي زي ما اتفقنا. correct الفيتال فانكشن زي ما قلنا، اوكي. elimination gastric lavage by sodium bicarb. gastric lavage by sodium bicarb ليه؟ عشان الصوديوم بايكارب ده الكالي والاورجانوفوسفورس اسيد يعمل ايونايزيشن يمنع امتصاصه. ليه ما بستخدمش الشاركول؟ حد فاكر؟ دكتور طارق، ليه ما استخدمش الشاركول هنا؟ فاكر يا دكتور طارق ليه ما استخدمش الشاركول؟ دكتور طارق معانا؟ الدكتور طارق بيقول ايه بقى؟ يس، من الحاجات اللي ما بتلزقش في التشاركول لان كان تبع الاول اورجانو فوسفورس اللي هي كانت الاول، صح يا دكتور طارق؟ طيب خلي بالكم بقى من العلاج بتاعنا ده مهم جدا جدا جدا. اول حاجه انا هقفل الماسكارينيك بالاتروبين، انا هقفل كده الماسكارينيك. طيب النيكوتينيك اللي في الماسل وفي الجانجليا هقفلها؟ مش هعرف اقفلها. طب هعمل ايه بقى؟ هديله اوكزيمز، ده السبيسيفيك انتيدوت، ده السبيسيفيك انتيدوت. السبيسيفيك انتيدوت ليه؟ لانها بتعمل ريجنريشن او ري اكتيفيشن للانزيم. طيب هقفل الماسكارينيك، هقفل او مش هقفل، انا هعمل ري اكتيفيشن للانزيم. هقفل الماسكارينيك بالاتروبين سلفيت عشان اعالج السلايفيشن، السكريشن، البرونكوسبازم، البراديكارديا، كل حاجه الماسكارينيك. الاتروبين كومبيتيتيف انتاجونست اوف استايكولين على الماسكارينيك ريسبتور، بيعدي بلاد برين بارير لانه ليبيد سوليبل، وبالتالي هيقفل الماسكارينيك ريسبتور اللي في السي ان اس، هيعالج الفوميتنج، هيعالج كل الاعراض اللي كانت موجوده على السي ان اس الماسكارينيك. بس خلي بالكم مكتوب ايه؟ it will not reverse neuromuscular paralysis. احنا اتفقنا ان الاتروبين ملوش دعوه بالنيورو ماسكولار او بالنيكوتينيك ريسبتورز عموما، هو بيقفل الماسكارينيك بس. الاند بوينت اللي بيخليني اوقف الاتروبين، احنا بندي العيان ده كميه اتروبين كتير جدا، ايه اللي بيخليني اوقف الاتروبين؟ علامه معينه او علامات معينه عند العيان. من ضمن العلامات دي بنشوفها عند العيان، نسمع الشيست بتاعه، بنلاقي ان البرونكال سكريشن خفت تماما. هو كان جاي لي ما حطيت السماعه او حتى من غير سماعه كنا بنسمع السكريشن فظيعه في الشيست. احد العلامات اللي تقول لي وقف اتروبين يا دكتور صلاح، اسمع الشيست مفيش سكريشن، كده حصل دراينس اوف سكريشن، اوقف الاتروبين. من ضمن العلامات التاكيكارديا فوق ال 60، ان النبض بتاعه يكون اكتر من 60 بير مينت. اوكي. من ضمن العلامات ان يحصل ميدريزس. اوكي، دي من العلامات اللي تقول لي وقف الاتروبين. طيب الاوكزيمز ده السبيسيفيك انتيدوت، ده بيشتغل اكتر خلال 48 ساعه. حد فاكر ليه؟ دكتور فاروق فاكر ليه؟ ها؟ يعني هو ليه بيشتغل لحد 48 ولا هو انت لا، قصدك ليه طول بيعمل ايه؟ بنستخدمه خلال 48 ساعه، ما ينفعش بعد كده. لانه بعد كده اسمه ايه ده، بيبقى خلاص الانزيم حصل له فوسفوريليشن تماما، ما يس، بعرفش نرجعه. فقد سي اتش جروب، حصل له ايجنج بروسيس، صح. لازم استخدم السبيسيفيك انتيدوت ده خلال 48 ساعه. فاكر زي مين يا دكتور احمد؟ زي ان استايل سيستين، فاكره؟ ان استاسيستين ماشي مان. ده بتاع مين؟ بتاع الباراسيتامول توكسيست، فاكره؟ الباراسيتامول. ده كان مم. احسن نستخدمه خلال قد ايه؟ 24، كان 24 ساعه. 24 تقريبا. يس، خلال 24 ساعه ده يفضل افضل وقت قبل ما يحصل هيباتيك نيكروسيس. تمام. هنا بقى ليه بستخدم الاوكزيمز خلال 48 ساعه؟ عشان ما يحصلش الايجنج بروسيس. هو اسمه باراليدوكزيم او الاوكزيم مع نفس الاسمين. Its beneficial actions are directed toward skeletal muscle activity. انا مش عاوز لا يحصل تايب 1 باراليسيس ولا تايب 2 ولا تايب 3، فاكرينهم؟ تايب 1 اللي هو الاكيوت، حصل فاسيكيوليشن ثم باراليسيس. تايب 2 سميناها انترميديت سندروم، العيان روح البيت بعد 3 ايام 4 ايام لمده 20 يوم جاله ايه؟ ويكنس وباراليسيس في الفليكسور في البروكسيمال ماسلز. ستيج 3 او تايب 3 باراليسيس، ده بيحصل حاجه اسمها بريفرال نيوروباثي،
بيحصل في الاطراف خالص في رجليه او ايديه، وممكن يطلع على الترانك. وقلنا ستيج 2 و 3 بيكونوا نتيجه inadequate treatment، العيان ما خدش علاج كويس. اوكي، يبقى its beneficial action are directed to skeletal muscle activity. انا بحافظ على skeletal muscle activity. الماسكارينيك اكشن انا قفلتها خلاص بالاتروبين، انا اللي يهمني دلوقتي الماسكرال اكتيفيتي. اوكي، and because of this atropine must be given if the patient is to be successful antidoted. يعني الاول هنستخدم الاتروبين وهنكمل العلاج مع اللي هو الاوكزيمز. continue therapy till muscle resolve and atropine is no longer required. اخر حاجه في التريتمنت البنزو دايازيبين. ليه بنزو دايازيبين؟ ليه بنستخدم البنزو دايازيبين في العلاج؟ ها دكتور طارق؟ العيان اللي عنده اورجانوفوسفورس توكسيستي ليه بستخدم البنزو دايازيبين؟ يس، لانه عنده سيجر. ده التراديشنال انتي كونفولسيف دراجز. اي دواء بيجي لنا بكونفولجن او اي توكسيستي بيجي لنا بكونفولجنز، رقم واحد بنفكر فيه هو البنزو دايازيبين. حد فاكر ليه بنحب البنزو دايازيبين كده؟ دكتور فاروق فاكر؟ ايه ميزته عن الباربيتول؟ لان السايد افكت بتاعته قليله جدا مهما كانت درجاته كبيره. ما بيعملش كوما، ما بيدخلش على الريسبيراتوري ديبريشن. صح يا فندم. طيب، يبقى نقول تاني التريتمنت بتاع الاورجانوفوسفورس في بريفنشن، ده مع تعليمات بنقولها للمزارع اللي بيستخدم الرش. الكيوراتيف اما بيجي لي الطوارئ لازم اول حاجه ما قلناش الكلمه دي، ده مهمه جدا جدا جدا، وقلتها بس قلتها في الاول. قلت اهم حاجه اعمل دي كونتامينيشن، لان احنا قلنا في اول البدايه قلنا ايه؟ قلنا ان الدواء ده او الاورجانوفوسفورس بتمتص من الانتاكت سكين. لازم اول ما يجي لي لو هو على الجلد بتاعه اي اورجانوفوسفورس اشيل اي هدوم، اعمل دي كونتامينيشن بسرعه بالميه والصابون. تمام كده؟ دي مهمه جدا جدا جدا. الاي بي سي طبعا مهمه جدا جدا جدا، الايروي بريسنج سيركيوليشن، امنع الابسوربشن، الجاستريك لافاج مع الصوديوم بايكارب، الاتروبين عشان اقفل الماسكارينيك، الاوكزيم ده السبيسيفيك اندوت خلال 48 ساعه. وقيمته كلها ان هو يحافظ على النيورو ماسكولار جانكشن، يمنع ال1 تايب 1 باراليسيس او تايب 2 او تايب 3. البنزودايزيبين في 4 اللي هي اسمها ايه الكونفولجنز او السيجرز. الكرباميتس هيها الاورجانوفوسفورس، الا انها بتمنع الشغل الانزيم او بتعمل الكولين استريز انهبيشن ريفرسبلي زي الفايسوستجمين والنيوستجمين. الكرباميتس ار كومباوند ريفرسبل انهبيتورز. لما اقول يا دكتور فاروق ريفرسبل انهبيتور تتوقع ايه بقى عنها؟ اتوقع ان افكتها يكون الوقت قليل مش طويل زي الاورجانو. يس، شورت ديوريشن، عشان كده اعراضها اقل، التوكسيس بتاعتها اقل، ما بتحتاجش اوكزيمز. هو الانزيم من نفسه بيشتغل تاني، مش محتاج اوكزيمز. ممكن احتاج اتروبين سبورت العيان، اتس اوكي، اعمل كل حاجه زي العادي، بس الاوكزيمز مش هحتاجها خالص لانها شورت ديوريشن، الانزيم بيرجع يشتغل تاني. تمام كده؟ دي موجوده في الهاوس هولد انسكتسايدز. يعني ايه هاوس هولد؟ اللي موجوده في بيتنا، الريد والكلام ده كله يحتوي على الكرباميدز. تمام كده؟ طيب، آه وموجوده في الاجريكلتشر. اتس اوكي. they have the same clinical picture زي الاورجانوفوسفيت، ماسكارينيك ونيكوتينيك وسي ان اس. وما فيش سي ان اس، في سي ان اس بعضها بيعدي البلاد بريبري سي ان اس. طيب، الديفرنسز بين الكرباميت والاورجانوفوسفورس ريفرسبل، less toxic, short duration than organophosphate، ليها rapid onset of action، بورلي كروس بلاد برين بارير، بعضها قلنا بيعدي وجزء كبير ما بيعديش. اوكي، سي ان اس ادفيرس افكت قليله غير الاورجانوفوسفورس كلها بتعدي السي ان اس. هاف نو لونج تيرم سيكوالي، يعني ما فيش ولا تايب 2 انترميديت سندروم ولا تايب 3 باراليسيس اللي هو البريفرال نيوروباثي. بيقول لك السيرم اند ريد كولين استريز فاليوز ار نوت ريلايبل ان ذا diagnosis اوف كارباميت. حد يفسر ليه؟ ليه ما بلحقش اقيس؟ لان انا ما بلحقش اقيس لانه بيسيب الانزيم بسرعه. يس، ما بلحقش اقيس الانزيم. صح، ما بلحقش اقيس الليفل بتاعه على طول بيسيب الانزيم. شورت ديوريشن. طيب، اوكزيمز ار نوت انديكيتد. يس، اوكزيمز ار نوت انديكيتد ان تريتمنت اوف كارماميد. الايدجنج ما بيحصلش. تمام كده؟ التريتمنت قلنا مش هنحتاج اوكزيم. الاي بي سي بتاعنا كير اوف ريسبيريشن، ديكونتامينيشن، اتروبين سلفيت. ماشي، اوكي. كلمه فول اتروبينايزيشن المقصود بيها الميدريزس
علامات الفول اتروبونايزيشن: المدريزس، الكلير شيست، مش سامع صوت في الشيست. الاتروبونايزيشن كمان مقصود بيها التاكي كارديا، تاكي كارديا، الهارت ريت اكتر من 60. انتي كونفولزنت البنزودايازيبين لو في كونفولجنز. اوكزيمس مش محتاجها خلاص. طيب نحل كام سؤال على الاوكزيمس. دكتور فاروق يلا. اول سؤال بيقول ايه؟ atropine can be used in treatment of all the following except. هو ينفع في السيانايد؟ أنا ما اعرفش السيانايد بصراحه. لا هناخد بالاكسكلوجن، احنا ما نعرفش الصيانات، مش عندنا الصيانات، اتلغى خلاص الصيانات. هو اورجانو فوسفورس صح، وكرباميد صح اول يب. حاجه. البيتا ادرينرجيك صح، لسه واخدينها المره اللي فاتت. ايوه صح، يبقى فاكر هي الاخيره زي ما انا قلت. بالظبط، يبقى اكسبت اخير. دكتور طارق السؤال الثاني: respiratory failure in organophosphorus poisoning is due to ايه بقى؟ ايه سبب الريسبيراتوري فيلير؟ دكتور طارق قال رقم سي يس، الريسبيراتوري ماسل سبازم، حصل ريبيتد كونتراكشن فاسيكيوليشن وبعدين باراليسيس صح. رقم ثلاثة دكتور أحمد: بين بوينت بيوبل اوكيرز ان ذوز بويزنز اكسبت. كل دول الديفرنشال دايجنوز ده مهم جدا، بيجي كتير في الامتحان. البين بوينت بيوبل بيحصل مع كل ده ما عدا، انا خدنا الثلاثه الانتي كولينرجيك. يس. الاوبيويد اخدناها، الكرباميد اخدناها، الفينول اللي هو الكربوليك اسيد اخدناه. الانتي كولينرجيك اللي هو الفايسوستيمين نيوستجمين او سوري انا اسف، الانتي كولينرجيك اللي هم مين؟ الاتروبين، سوري الاتروبين بيعمل مايدريزيس صح. طيب دكتور طارق: all the following poisons have characteristic smell except. خلينا اجاوب السؤال ده انا. هو الكربون مونوكسيد هناخده كمان شويه، ملوش سميل. كربون مونوكسيد ملوش سميل. جاوب السؤال بقى يا دكتور طارق: الاكسكريشن برودكت اوف باراثيون ان يورين. الباراثيون ده تبع الاورجانوفوسفيت كومباوند. قلنا الاورجانوفوسفيت كومباوند الميتابولايت بتاعهم اللي بينزل في اليورين ليه اسم، فاكره؟ فاكر يا دكتور طارق الاسم بتاعه؟ مش فاكر. لا فاكر، استنى كده. مش فاكر. هي سي صح، هي البارا نيتروفينول. هو ده الميتابولايت اللي كان بينزل في اليورين من الاورجانوفوسفورس كومباوند. رقم 6 دكتور احمد: اورجانوفوسفيت انترميديت سندروم. دكتور طيب بيسأل حاجه، ثواني. اه كنت بتجوز ماشي. هو انا اسف ماشي، هو السؤال صح البارا نيتروفينول، ماشي انا جبتها بالغلط ماشي. طيب الدكتور احمد: اورجانوفوسفيت انترميديت سندروم اللي هو تايب 2 باراليسيس. ايه الصح في الاختيارات اللي قدامك؟ بيديفلوب من اسبوع ل5. يا مفتري، يا مفتري، يا مفتري. لحظه كده. ما قلناش اسبوع ترميديا. خالص، ما قلناش اسبوع. بص يا مفتري، يا عم بص. انا كنت. هو ريكا ما هو مفتري كان بس. قصدي استنى ما بس. اسبوع اللي هي 3 ايام يعني. لا يا حبيبي مش 3 ايام، اسبوع يا حبيبي، لا. لا يا اخوي. اخترت ايه؟ اوريك بس انت تفتكرها. بص قلنا بيحصل باراليسيس البروكسيمال ماسل اوف الليمب والنك فليكسور ماسل. هو جايب النك فليكسور ماسل سي دي. تقريبا، هي سي تقريبا. بص هو جايب النك يس كوز نيك فليكشن باراليسيس، هو جايب الجزء ده صح. طيب دكتور طارق: ان تريتمنت اوف اورجانوفوسفورس اتروبين تريت اول اوف ذا فولوينج اكسبت. الاتروبين بيعالج كل الاتي ما عدا. ما بيعالجش ايه الاتروبين؟ مين الاتروبين ده؟ قلت ايه؟ اخترت ايه؟ اخترت ايه؟ لا استنى، اخترت حاجه تانية غير ايه؟ طب اخترت ايه قلت؟
هو بيقول لك الاتروبين بيعالج كل الآتي في الأورجانوفوسفات ما عدا كويشن نمبر كام؟ كويشن نمبر 7 يا فندم، 7. اخترت دي. هو بيعدي الاتروبين، بيعدي بلاد برين بارير، هو بيعدي. يس، ملوش دعوه بالنيكوتينيك، صح. يبقى رقم بي ات انتاجونايز نيكوتينيك افكت اوف اورجانوفوسفورس، لا ملوش دعوه بالنيكوتينيك ولا بتاع الجانجليا ولا بتاع المصل، صح. دكتور فاروق. Atropine is used in treatment of organophosphorus poisoning until all the following except. قصده بيها الفول اتروبينايزيشن، يعني هوقف الاتروبين. ماسلز ريلاكس. نعم. ماسلز ريلاكس مالوش يس دعوة انا بيها. يس انا بستنى لما الشيست يبقى كلير، لما يحصل ميدريزس، لما اعالج البريديكارديا، دي كلها حاجات حلوه. انما المصل ريلاكس دي مش تبعه خالص، ملوش دعوه بالايه المصل ريلاكسيشن. نرجع بقى تاني، هنكمل على انت قلت لي يا احمد ان الالومنيوم فوسفايد ده ملغي، صح؟ كانوا تلاتة ورا بعض كده مبين. اه بس للاسف هو ده حاجه مهمه بقى، اقراوا عنه يعني، اصل هو ده مهم جدا يعني، هتشوفوه كتير. هو اي نعم ملوش تريتمنت، بس اعرفوا هو ايه وبيجي منين، بس على الاقل يعني اعرفوا هو ايه ده وبيجي منين. تمام. بنسميه الالومنيوم فوسفايد ده قرص الغله، بيستخدموه كرودنتسايد. ده بيعمل ايه بقى؟ بيعمل انكابلنج الاكسيديتيف فوسفوريليشن، بيموت العيان ده فيتال. ماده فيتال. ده قرص كده بيتحط في وسط الغله عشان يبعد الرودنتس. ممكن نجيبه احنا ونحطه في ميه، وانس ان الاورجانوفوسفورس سوري الامونيوم فوسفايد نزل في الميه، بيطلع حاجه اسمها فوسفين جاز. الفوسفين جاز ده بيعمل دامج لكل الخلايا، بيبوظ كل حاجه. تمام. فالعيان بيموت، مفيش علاج ليه، مفيش انتيدوت ليه. تمام. بيتحط على ميكانيكال فنتيليشن وياخد ادويه وفي الاخر بيموت. في الاخر بيموت. طيب اللي هناخد الكربون مونوكسيد. الكربون مونوكسيد اللي هو اول اكسيد الكربون، ده كارلس اللي احنا شفناها في الاسئله من شويه، واودرلس نون ايريتانت توكسيك جاز. ده بيجي منين؟ حد عارف بيجي مصدره ايه الكربون مونوكسيد؟ اللي هي لما العربيات بتحرق بنزين. يس. الاكزوست بتاع المركبات بتاعت العربيات وغيره، بس لازم يكون مكان مقفول. يعني واحد قاعد في جراج مقفول ومشغل العربيه، ده هيموت. ده اكيد هيموت، عاوز يموت نفسه. تمام. ليه؟ لان احتراق الوقود بتاع العربيه بيطلع كربون مونوكسيد. في الشارع اتس اوكي، هيطلع لك نسبه وهتاخدها وتعدي في تهويه. انما في مكان مقفول هتاخد نسبه كبيره. تمام. طيب الاكسوجينوس سورسز زي ما انت قلت، اول واحد اللي هو اللي اسمه قلنا فين، موجوده فين؟ توباكو سموكينج مش مكتوب هنا، اتس اوكي. كاتب الانكمبليت كومبشن اوف هيدروكربون، الاحتراق الغير كامل للكربونات او الهيدروكربونز. طيب موجود فين بقى الكلام ده؟ خلي بالك، النون سموكر الغير مدخنين الليفل بتاعهم بيكون 1 ل 2%، ده بيبقى طبيعي عندنا. التوباكو سموكينج بيزودوا الى 4 الى 9%. تمام كده. طيب في اندوجينوس في جسمي كربون مونوكسيد بيطلع من تكسير الهيموجلوبين او الهيم ميتابوليزم بيطلع كربون مونوكسيد. طيب خلي بالك العيان هيجي له بقى منين بقى التوكسيستي؟ زي ما انت قلت يا دكتور احمد، اول حاجه الانفايرمنت اللي انت قلتها، اوتومبيل اوكزوهوست ده اللي قافل على نفسه الجراج، السيجرت سموكينج ماشي، بس الاكتر الاوتومبيل ده. الهاوس هولد يعني في المنزل. في المنزل اللي عندي مثلا الجاز هيتر، الستوفز، الافران، الاماكن اللي بنحرق فيها الخشب، ما الخشب ده هيدروكربون، اللي تشمني محل الخشب، دي كلها بتطلع كربون مونوكسيد. تمام. يعني نسمع كتير عن واحد شغل سخان غاز وحصل ايه، او كان مشغل غاز، او كان في عندنا في الارياف في الشتاء بيحبوا يجيبوا خشب او حاجات كده ويولعوها ويعملوا ده دفء كده، جو من الدفء. بياخدوا الولعه دي ويحطوها جوه الاوض ويناموا. لو في مفيش تهويه كويسه، الناس دي ممكن تتخنق وتموت. وحصلت كتير جدا جدا جدا. واحد جاب قطعه من الخشب وولعها للتدفئه، دخلها المنزل، قفل كل الشبابيك عشان الجو شتاء برد، اختنق كل البيت وماتوا. ليه؟ لان احتراق الخشب ده ادى الى خروج كربون مونوكسيد. اوكي. طيب اوكوبيشنال في بعض المهن زي الكول ماينرز اللي هم عمال المنجم، والفاير مان
ودي مشهوره جدا جدا جدا. الناس اللي بتكون في مكان فيه حريقه ما بيموتوش من الولع، بيموتوا من الكربون مونوكسيد. يعني لو حصل حريقه بتشر في اي مكان، الناس تموت من حاجتين: من التدافع، من الجري، وهم بيجروا ممكن يموتوا بعض، ده يقع يتكسر يموت او غيره. تاني حاجه من الكربون مونوكسيد. سويسايدال دي حاجه، ده قتل كده ايه، خفيف وحنين، بينلس ديس. يعني ممكن واحد يفكر في الموضوع ده، لو حد ناوي يعني يفكر في الموضوع ده، هتبقى حاجه بينلس، ولا طلقه ولا يرمي نفسه من فوق ولا اي حاجه. شغل عربيه وقف على نفسك الجراج وهتموت خلاص. ده بينلس ده. طيب، وخلي بالك مش هيحس بحاجه ولا يشم حاجه، هو كارلس واودرلس، هو توكسيك بس كارلس واودرلس. طيب، هيعمل ايه بقى الكربون مونوكسيد؟ حد فاكر او يقدر يقول لي هيعمل ايه، او ايه التوكسيستي بتاعته؟ انا عارف بيمسك في الهيموجلوبين وياخد مكان الاكسجين، يس. خلي بالك. فيعمل هايبوكسيا لكل الخلايا اللي في الجسم فيموت الجسم. حلو قوي، يموت الخلايا من نيكروزس الخلايا، صح. يبقى الكربون مونوكسيد بيمسك في الاكسجين في الهيموجلوبين. وخلي بالك يا دكتور احمد ودكتور طارق، قدرته والافينيتي بتاعته ان هو يمسك في الهيموجلوبين اكتر بكتير من الاكسجين نفسه. 250 مره، من 200 ل 250 ضعف الاكسجين نفسه. متخيلين كميه السميه اللي فيه؟ كمان يبقى هو اول حاجه زي ما الدكتور احمد قال بيمسك في الهيموجلوبين، بيمنع ان الاكسجين يمسك في الهيموجلوبين، بيعمل سيلولار هايبوكسيا، صح. كمان في اكسجين ماسك في هيموجلوبين، لما يمسك هو في الهيموجلوبين ده بيمنع الديسوسيشن بتاع الاكسجين من الهيموجلوبين. المفروض ان الهيموجلوبين يروح على اللنج، ياخد الاكسجين وبعدين يوديه للانسجه، يحصل ديسوسيشن، يتفك من الهيموجلوبين ويوديه التيشو. لا، الكربون مونوكسيد يمنع الديسوسيشن ده بتاع الاكسجين، وبالتالي يعمل شيفت لحاجه اسمها اوكسجين ديسوسيشن كيرف تو ذا ليفت. حد فاكره؟ خدته في السيولوجي الموضوع ده، الريسبيريشن، ولا لا؟ اه خدناها. خدته الديسوسيشن كيرف؟ واخدينه بس ده احنا واخدينه في البايو. طيب فاكرينه يعني ايه ديسوسيشن كيرف؟ ايوه، اللي هو لما يبقى الاكسجين لما يبقى قصدي الهيموجلوبين موجود في التيشوز، بيبقى مايل لانه ينفك عن الاكسجين، ويبقى اللي هو اسمه ايه ده، كان بيبقى اسمه ايه، التوت هيموجلوبين تقريبا. تمام صح، ايه مش هو كان كده؟ لا انا عاوز ولما بيبقى في اللنج، قول اتفضل. كمل. ولما يبقى في اللنج بيبقى مايل انه يرتبط مع الاكسجين ويسيب الكربون دايوكسيد والهيدروجين، تمام. فبيبقى ساعتها اسمه ريلاكسد هيموجلوبين. تمام. الاكسجين ديستريبيوشن كيرف اللي هو الكيرف اللي بيرسم او بيرسم العلاقه بين الاكسجين بريشر، البارشال بريشر بتاع الاكسجين، بس اعمل درو. البارشال بريشر بتاع الاكسجين مع الهيموجلوبين ساتوريشن. تمام. المفروض ان اللي في النص ده النورمال ديستريبيوشن كيرف. المفروض عند الضغط مثلا 27، 50% من الهيموجلوبين يكونوا ساتوريشن، او يكونوا ساتوريتد بالاكسجين، يعني بيحصل ديستريبيوشن الاكسجين هنا. طيب، لما العيان ياخد يبقى عنده كربون مونوكسيد بويزنينج، ايه اللي يحصل؟ تقل قدرته على الديسوسيشن، يعني يقل الديسوسيشن بتاعه. يعني ايه يقل الديسوسيشن بتاعه؟ يعني العيان مش قادر، او الهيموجلوبين بتاع المريض ده مش قادر يسيب الاكسجين، مش قادر يسيبه عند الخلايا. هو شايل اكسجين بس مش قادر يشيله عند الخلايا، وبالتالي يعمل شيفت للكيرف الى الليفت. حصل ايه؟ ديكريز الديسوسيشن بتاع الاكسجين ده قل، عكس الرايت الديسوسيشن بيزيد، بيسيب الاكسجين بسرعه. انما هنا حصل تو ذا ليفت. ليه قل الديسوسيشن؟ مش عاوز اكتر من كده، انتوا المفروض تفتكروها من الفسيولوجي او البايوكيمستري، بس اللي عاوزك تعرفوه ان هو بيعمل شيفت تو ذا ليفت، معناها ان الاكسجين مش قادر او الاكسجين او الهيموجلوبين مش قادر يسيب الاكسجين عند التيشو. طيب، تاني حاجه، الكربون مونوكسيد زي ما بيمسك في الهيموجلوبين او في الهيم، بيمسك كمان في اي حاجه فيها ايرون، اي بروتين فيه ايرون زي المايوجلوبين وزي السيتوكروم اوكسيديز. مين المايوجلوبين؟ حد فاكر؟ دكتور طارق فاكر المايوجلوبين ده فين؟ ما تمام ماشي. دكتور طارق يقول اشوفه معانا ولا لا اصلا. هو معانا الحمد لله.
يس موجود في الماسلز، يس المايوجلوبين. ده فيه ايرن، فالكربون مونوكسيد بيمسك فيه بيعمل دامج للخلايا، بيعمل دامج للمايوجلوبين. يعمل ايه بقى؟ يعمل مشاكل على الهارت والسكيلتال ماسل. سكيلتال ماسل ديسفانكشن ممكن يعمل مشاكل على الهارت، يعمل مايكارديال ديزيز، او يعمل هارت فيلير مثلا لو سيفير دامج، او لو سيفير توكسيستي يعمل اريزميا. اوكي طيب. كمان الكربون مونوكسيد بيطلع اكسجين فري راديكال. الاكسجين فري راديكال دي ماده سامه، او الفري راديكالز بتعمل توكسيستي على الخلايا، بتعمل سيلولار انجري. ده يؤدي الى نيورونال ديسفانكشن. هنشوف الكلينيكال بيكتشر اكوردنج لايه؟ اكوردنج لنسبه اسمه بنسميه ايه؟ الكربوكسي هيموجلوبين. اقل من 15 ل 20%، من 20 او اكتر من 20 ل 40%، او من 40 ل 60%، واكتر من 60%. طب انا عندي سؤال ليكم. هل ال- عضله القلب تقدر تفرق بين الانيميا والكربون مونوكسيد بويزنينج؟ يعني عضلة القلب هيفرق معاها العيان ده عنده انيميا ولا كربون مونوكسيد بويزنينج ولا مايكارديال انفاركشن؟ يعني ايه الكلام اللي انا بقوله ده؟ يعني لو انا عندي عضلة قلب، لو انا عندي القلب بتاعه، القلب، القلب ده بيجي له، مفروض بيجي له في كرونري، الهارت المايوسايتس بيجي لها دم في الكرونري. ممكن الدم ده بينقل لها الاكسجين، صح؟ طيب ايه اللي ممكن يحصل؟ ممكن يحصل حاجه من ثلاثه. ممكن البلاد فيسل يتقفل بجلطه، وساعتها يحصل مايكاردال انفاركشن. ممكن يحصل ان يحصل انيميا، كميه الهيموجلوبين تقل، يحصل انيميا. الدم ماشي للهارت بس في انيميا، كميه الهيموجلوبين قليله، برضه يحصل مايكاردال انفاركشن. طيب لو حصل كربون مونوكسيد بويزنينج، الدم موجود والاكسجين موجود بس مش عارفين ننزل الاكسجين على الخلايا، برضه يحصل مايكاردال انفاركشن. اللي انا قصده بالكلام ده ايه؟ قصده ان نفس الاعراض، قصدي نفس الاعراض بتاعت الانيميا هياها اللي هتحصل مع الكربون مونوكسيد بويزنينج، هياها اللي هتحصل مع الاسكيميا. لو حصل ناروينج للبلاد فيسل هيحصل اسكيميا. نفس الكلام يحصل مع الانيميا، نفس الكلام يحصل مع الكربون مونوكسيد بويزنينج. بنقول ان عضله القلب او الانسجه بتاعتنا في جسمنا ما بتفرقش بين كربون مونوكسيد بويزنينج ولا هايبوكسيا ولا انيميا، كله بالنسبه لها سيان، كله بالنسبه لها المحصله بتاعته ان مفيش اكسجين في الخلايا. وبالتالي الكلينيكال بيكتشر اللي هنشرحها مع بعض دلوقتي دي عباره عن كلينيكال بيكتشر بتاعت انيميا، كلينيكال بيكتشر بتاعت اسكيميا، كلينيكال بيكتشر بتاعت كربون مونوكسيد بويزنينج. مفهوم الفكره ديت ولا لا؟ تمام. طيب خلينا نطلع من اللينك وندخل تاني بعد اذنكم، معلش. انا معلش انا بعمل كده عشان الوقت التايم بتاعنا، عشان نحاول نخلص قبل الامتحان ان شاء الله، يعني قبل ما تبداوا امتحانات ان شاء الله. اوكي.